فالله يرزقنا الإيمان واليقين، ويرزقنا التوبة والإنابة والإخلاص، ويجعل في القلوب في يمننا وشامنا وفي فلسطين من يصدقون مع الله صدقا يرد به كيد عدوه. اللهم اخذل أعداءك من اليهود الذين تطاولوا على المسجد الأقصى، اللهم رد كيدهم في نحورهم، واكف المسلمين جميع شرورهم، رد كيد الفاجرين والمعاندين والمعتدين والظالمين، وأيقظ قلوب المسلمين، واجعل لهم من سر شكرك والقيام بأمرك ما تحول به الحال إلى أحسن الأحوال، وترد به كيد فئات الكفر والشر والضلال. يا والي يا متعال، يا من بيده لا بيد غير تحويل الأحوال، الثقة بك والاعتماد عليك، والأيدي الضعف امتدت إليك يا قوي، فعجل بتفريج كروب المسلمين، وادفع البلاء عن المؤمنين، وحول الأحوال إلى أحسنها يا رب العالمين. اللهم من تسبب في إخفاء صوت الأذان والنداء لك في بيت المقدس فعجل اللهم بإخفاء أصواتهم من على ظهر الأرض، واكف المسلمين جميع شرورهم يا مالك السماوات والأرض. كلمتك العليا وكلمتهم السفلى، فأشهدنا علو كلمتك وأعلي كلمة المؤمنين، دمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا متين يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين.